رجل اعمال ولا استاذ ولا عجبها الشيش والبوشكبون. على الاقل العب به جمباز ولا ما جالك شيء هذا. هبطت على رويحتي. يا بابا انت راك قديم الاخر. لا غير حبط القدم من القدم الاخرين ذات. يا بابا تبع شوي style، تبع شوي la mode. وش هي la mode؟ 2017 رانا. اه 2017. وش بك مازلت قديم؟ هاني قديم. هلا انا معطيك، هيا وش كان نجيب لك الرب؟ يا خورة الفرويتي تاعي فض. لا طبس على الغرسكور. ماي بابا. اه. زيد جيب لي واحدة شوكولا. شوف ماكلة العصافير هذه غير ما عادش تقول لي عليها، حطيه هذا. بابا. اه. جيب لي pâte à mascara. شي؟ pâte à mascara. وشي هالماسكارا هذه؟ كيما اللي يدير فيها شاوشي. تلحق التشوشي على الاقل كل ما تشعرك هاك ما تلحقش. وحطينا ولا غير عرق مدخنه ندير فيها. اه شفتك وقلت عاد عندي سريديك الله يبارك، كي قلت لهم الشعر ما معناش عرفتك ماكش تزير يا وليدي غير قارية. بابا. اه. انا حتى تعزك شوي. الرب يقدم غادي بالله لا عرفت الاسنان لا ريحه اللي فيه. مالا جيب لي tube déodorant مال. وشي ها tube déodorant هذا؟ déodorant بابا يسموها love. احسن تقول له باك في الكلمة هذه تحسبني ما نعرفهاش ولا؟ وشي؟ اول كلمة تعلمتها في الانجليزية. بابا. اه. ربي ما زدت حاجة واحدة ربي. وشي؟ البارفان. وشي البارفان؟ الريحة. تو نجيبوا له قرعه ريحه. اها بابا. اه. هذه يسموها ريحه بارفان يسموها je t'aime. احسن والله ما قلتها حتى لامك الكلمة هذه. بالله لا عندك الحياة تقول له باك في الكلمة هذه. عارف نحن بكري نقعدوا عاقبين والله يا والدينا عاقبين حتى السلام لا نقدر نردوا عليهم. تقول له باك je t'aime ان شاء الله تحبك الموت يا ولادي. بو خنشوش وما عندهاش l'assurance حتى كي نسامحوه نربحوا المزية بالك من وجهي يا ولادي. يا لطيف يا لطيف سبق لك احنا مسنطح. يا تلعب بكر. الله غالب. اهلا اهلا بالزعيم. لا قول اهلا بالبهيم خيلك. وان شدت الزعامه مخلوق. واش بيك يا المسنطح؟ جينا والله ما عاد متزعم والله يا بكر راني حاس روحي مخنوق ذات. واش هذه جاتك نسيبتك عارفك تكره. لا يا ليتها راهي جت النسيبه يا بكر. لا la pompe تحركت. يا ليتها la pompe تحركت يا بكر. البسله وطايح مال على الناس الكل. الله غالب هذيك حوايج السوق راهي ما نخافش منها يا بكر. واش بيك مال؟ هاك اللي سميتها الاخضر. اي ندمت عاش سميتها الاخضر. لا يا اخي راني سميتها فايزه ولا فوزيه. عارف نتكلم له يا بكر ونقول له يا الاخضر يا الاخضر، جاني ود الجيران يجري قال لي لا يا عمي المسنطح راهم ما يسموهش الاخضر. قلت له كيفاش راه ولدي؟ قال لي راهم يسموه خوخو. انا قلت له خوخو، قال لي هاني. ترنيتني 24 سنة انا نوكل وترنيتني نوكل في خوخو يا بكر. حتى ناس سنين قلت لك راه ولدك ماهوش قد قد. اه. نعم نبيع في الخبز في الحانوت يجي يقول لي باك، نقول له آه نعم. قالت لك ماما اعطيني ثلاث خبزات ثلاث خبزات، يقول لك كلدي ويديه بحال باطيونك. نعم مثل الخبزات خبزتين والثلاثة يديه بحال سباغيتي هكا تقول. قلت لك الوقت هذاك راه ولدك مش قد قد. واش قلت لك؟ قلت لك راه تسوي عاود احراش. يا ما حرش. يلا غالب راني وين نجي نحدث يا جماعة يقولوا لي راه في سن المراهقة خطاه اكا تعقده اك نفسيا راه لازم طبيب. لكن حاير في حاجة واحدة يا بكر. ايه. انا وياك ما فتناش عليها المراهقة لا هذه. يا قالوا المراهقة راهي في نقرين ضربت كتلة تحت شمر رقدت صرت قلت لهم وين المراهقة؟ قالوا لي وين كيف تقرت؟ اسمع يا مسنطح. اه. راهم ناس بكري وناس تو مش كيف كيف. اه كيفاش؟ بكري رانا جينا بلاشي. شو؟ اما تو راه عاد غالي صغير باش يجيك. كيفاش غالي يا بكر؟ نعطيك مثال. نحن ناس بكري كي نعودوا كان نمشوا نطيروا امها تقول لك امك ها وين السمديه السمديه. تعقب بعد السمديه قط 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 تضرب الجرزيحه زوج زريحه زوج وتجيك. وتو يحب لك هذاك لازم كوش السبحة وكوش العشبه وكوش القايله، هذا بست كوشات الساعة ولا سبعة، هذه طبه توجيه هذه اللي جات. نحن بكري رانا كنا لاباس. هاي ندب عليك البنان مسطح. اعطيني ولدك عام يقعد معايا في الغابة. والله كان نعطي لك عامين كان علي. راهو شوف انا مسطح. راهو ما تقولش اح. لا والله كانك علي انا نحيت هذاك كان عندي ولد حتى من هاو جاي هاو جاي هاو جاي. ربي راني كي نشوفها نعمه ونطرش يا او يودع في صاحبه تقول يضرب في السنت هكا. They اي. شفت صابونه وانا فاضي بكه. صابون ربي يبارك. قل له اخرج يا رمل من الجر. اسمعني يا وليدي، هاني بابا. راهو من اليوم هذا باك. ربي كان هذا بابا الجديد. اي. صباح الخير عمي بوبو. الله يبارك يا سي بكر البيك، عدت برجي عدت بوبو بتقبض وين. برا برك. وش بيك يا ودي انت؟ شو؟ وش هي حكة القملة هذاك؟ تحك في القمل وش؟ مش من حكة القملة عمي بوبو، هذيك break dance. ايه خدمت في العوانة، وخدمت في البربة، وخدمت في الابيار، وخدمت في البربة الفارغة والمعبية، وحتى في البريكاز والفا خدمت فيهم. لا مش نتحدثوا على البني. نتحدثوا على break dance. ايه بريكاز وبريك فان. break dance معناها رقصة أمريكية. سماها بريكاز. رقص انا حيدا بريك 14. في خاطرك عمي بوبو. يلا. نطلع لك من تحت. يا سلام، بحال يخص في الحليب يا جماعة. ايه لا لا، وش هو شبرت غير نفسه؟ هذه؟ ايه. هذه شركة. يعطيك هلك. تومك تشوف روحك غير عادي. هذه الأخر. والله. والله. يا خيرك يا رب. عادي الاخ. أناقة ورشاقة. الله اقعد. فيك. مش بك تحرر. واش في الدبارة والله الحال. اسمع باك جات la tension وسكر من مشاكلك. داير روحك انت راجل وربي خلقك راجل، داير روحك ماكش راجل. هاني راجل ني. كيفاه؟ هاني راجل. الله على الرجولية. أنا راجل عندك بتجو هكا. قدم جاي. باك خلاك عام عندي، اسمع القانون مليح. استنى عمي بوبو. Pardon. دخلنا في 2017 اليوم. اي. باش نعطيك هدية نقول لك bonne année. بول عليا. Bonne année. تعاود فيها ثاني. لا معناها عام سعيد. بقول عليك عام سعيد بالفرنساوي. بالفرنساوي. على لا حتى هذا ما شفت. زيد عمي بوبو نعطيك غناية. من قبل نحضر لك فيها. يلا سيدي هات. صحة بكرة عمي بوبو، واش راك شوية؟ واش داير فيها اليوم يا بابا؟ عم بالك اني متبعك، نسمع الغناء تاعك، parole تاعك، هضرة تاعك، عندي ما التصويرة تاعك. خيرك يا ربي، اعطينا العصا هذا. هاي لازم معك، عندي هضرة تاعك، عندي التصويرة تاعك، عندي ما مش عطيتك تاعك. هاي كم وش نعاود ندير بها هذا قرآن ولا نعاودها؟ بحال قطي ككي. هيا تلفت منا. باك خلاك عام عندي. العام هذا لا عام واحد يزيد قدمك شوي. ماني كنعود نسكن معاكم. تسكن معانا؟ والله يتقرب على الحوش غير يجيك يكسر امك. تنوض الصباح مع الصبح. تنوض لوندروفيل. كان في الصيف.